السلام عليكم، كيف الحال يا جماعة؟ شوفوا الأجواء ما شاء الله. راح يكون كسوف الشمس اليوم، تقريبا بدت، اللي تشوفون زين، شوفوا صاير يعني متغير كلش. المهم احنا راح نكون وياكم ببث مباشر وفيديو دقيقة بدقيقة. وهذا النافورة لعيونكم. استخدموا أشعة أو نظارات أسود، انتبهوا على عيونكم.